بس يعني كنت عاوزة أصرحك بحاجة. ايه؟ صوت شخيرك غطى على ضفادع النجا. يا الموضوع ده تاني. أنا كنت فاكراها يعني حاجة عرضية، يعني كمانك تعبان هبابة، بس الموضوع ده مطول معانا يعني شوي. ده احسن من الاول. احنا كنا فين وبقينا فين؟ ده اللحميه كانت عندي قد كده. انا عمليه اللحميه دي عاملها 4 مرات. خبر يعني 4 مرات؟ ده وانا صغير كنت بشخر وانا صاحي وانا نايم.